Coucou mes chéris, j'espère que راكم ملاح. انا الحمد لله يا ربي، توحشتكم بزاف. Alors اليوم في هاد la vidéo راح نديكم معايا وراح نوري لكم كامل واش حندير في هاد la journée. C'était une journée très chargée, mais الحمد لله يا ربي j'ai accompli كامل les tâches اللي كنت دايرتهم في راسي. اول حاجة راح نديكم معايا لدالي ابراهيم. شوفوا، هاد la vidéo كانت spontanée، حبطت هكا كيما راني نصور لكم. Je sais pas est-ce que على بالكم، mais les filles تاع انستغرام على بالهم باللي مول الكراكو اللي كنت حندير عنده الكراكو تاعي جراني، ça fait 8 mois ما وجدهوليش وتمسخر بيا وكان حاب يسرق لي دراهمي. المهم، tout un tralala. كنت حابطه عني، قلت كش ما نلقى un magasin يبيع كراكوات شابين، وطحت عند ليلينا Création. راح نخليكم تشوفوا الكراكوات اللي عندها. Franchement كاين كراكوات بزاف شابين، elle fait des merveilles، وخيرت كراكو من تماك، حنخليه لكم surprise ان شاء الله. Après تصديره وكامل نحط لكم الكراكو ونوري لكم كامل التصديره تاعي. راح نوري لكم à peu près، bon، خليكم تشوفوا نتوما les modèles. عندي عندي جيبوك عم خيط، حبيت غير وبعد الدلك هي. صح، ما la luminosité وقت ما تبان فيها. شوفي هادي ولا غير مع هذيك الخدمة تجيك الشباب. Oui, c'est mieux. En tout cas, c'est très très beau. شوفي، انا تاني شباب. ماشي شباب هذا السروال ليا. شباب. هذا ماشي beau. هكذا اللي قلت لك ديري. اه، قلتي لي. Alors قلت لكم باللي هاد ال mois de septembre معمر ب les anniversaires: l'anniversaire تاع ماما، l'anniversaire تاع le fiancé تاعي، و l'anniversaire تاع عجوزتي juste le lendemain مور l'anniversaire تاع وليدها. Alors قلت ماما درت لها un gâteau، كيفاش عجوزتي c'est comme ma deuxième maman، نحبها بزاف، هي تاني je voulais lui faire un gâteau, un beau gâteau. راح نخليكم مع la préparation. En fait كنت وجدت كلش la veille. Voilà، هاي لك la génoise، وجدتها وقطعتها sur 4. راح نوري لكم à peu près comment je vais le monter, on va le monter ensemble. هذا le sirop وجدتو، جبت les Kinder Bueno قدامي، نوتيلا راهي قدامي. Je vais vous montrer. دركا خص برك نطلع la crème، خليتها في le frigo 24 heures. هاي ليك، درت la crème au plat ب chocolat، دوبت شوكولا زدتها في la crème au plat، خليتهم في الفريغو، غطيتهم هكا، فيلميتهم، et هاي ليك la texture كي خرجتها من الفريغو. دوكا je dois la monter avec le batteur, je vais la battre avec le batteur حتى تطلع. En tout cas دوك تشوفوا sur la vidéo. Voilà، شوفوا sur la vidéo حتى la crème ولات plus claire على واش كانت من قبل كي جبتها من le frigo. دركا راهي واجدة. Alors حطيت l'étage تاعي الاولاني، راني حنشربو très très bien avec le sirop كيما كنت تشوفوا. Bon، ما قدرتش نوري bien parce que كنت نفيلمي بيد بيد وكنت ندير بيد. مور ما حطيت la caméra, pardon، كنت j'ai imbibé bien la génoise تاعي، درت هذيك la crème تاعي وعاودت درت une autre génoise ودرت la crème وقطعت les Kinder Bueno هكا درتهم لداخل. Voilà، دركا chaque نزيد un autre étage ونزيد نعمرو ب Kinder Bueno. Voilà، هذا c'est le dernier. درت la crème تاعي. Voilà، كي ديروا la crème ديروا une quantité مليحة، يعني كمية لازم تكونوا généreuses و. درت كامل Kinder Bueno من الفوق كيما راكم تشوفوا. هنايا راني حندوب شوكولا، دوك تشوفوا شحال ندير بها. نزيد لها شوية برك la crème au plat، mais ما نديروهاش بزاف liquide. هنا في la vidéo تاعي جاتني liquide بزاف، ماشي كيما la dernière fois كي درت الكاطو. دوك تشوفوا c'est dommage، mais نتوما خلوها اذا درتو le layer cake خلوها هذيك شوكولا اللي من الفوق plus épaisse على هذه كيما راكم تشوفوها في la vidéo. كيما شفتوا la crème légère زدتها سخنتها باش زدتها في شوكولا باش تذوب معاها. هاوليك le gâteau تاعي غطيتو كامل بهذيك la crème. Bon ما غطيتوش bien bien parce que je ne suis pas une professionnelle، وراح ندير الشوكولا من الفوق après نزين. دركا حنوريكم directement كيفاش خرج لي le gâteau. شوفوا الشوكولا ما حكمتش روحها bien، سالت كامل، mais ça va il est beau. درت des rosaces من الفوق و des Kinder Bueno فوق chaque rosace، وزدت هذاك happy birthday من الفوقه. Voilà, en tout cas, elle était toute contente. عجبها ال gâteau, elle m'a appelé قالت لي يعطيك الصحة, merci beaucoup, il est très beau, il est très très bon. دركا je me suis préparée, bon ماشي je me suis préparée، لبست جبه هكذا vite fait، طلقت شعري، j'étais naturelle، je voulais pas me maquiller. لهنا وريت لكم la dernière fois c'était l'anniversaire de ma maman، ما صورت لكمش ما درت لكمش vlog، mais j'ai pris une petite vidéo هكا باش نوريكم le gâteau اللي درتو. وهادوما c'est des verrines تاع des tartes au citron. وهاوليك le gâteau اللي درتو، c'était un gâteau citron vanille. دركا نولو l'anniversaire تاع mon fiancé. Alors le gâteau، اذا شفتوا la vidéo تاعي انا وياه قال لي ما تزيدي ديري لي والو. Le gâteau هذا تاع نور الهاني هو دارو، كتب لي joyeux anniversaire، c'est un code بيناتنا، ومن تحت ma femme. قال لي في l'anniversaire تاعي نولو on fête l'anniversaire تاعك. Mais bon انا درت له une petite surprise هكذا، وتجبت la déco تاع العام اللي فات حطيتها، حطيت le gâteau تاع sa maman حطيته باش كي راح يديه معاه. En fait هادو كامل كانوا في une seule journée، c'était très fatigant، mais معليش نخليكم مع les vidéos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. سنة حلوة يا إيميل، سنة حلوة يا إيميل. أسجاس مجاس، أسجاس مجاس، أسجاس مجاس إيميل، أسجاس مجاس. 2 3 نسخن بولاد الكاطو والعقوبة للزواج ان شاء الله. جيبي باش نقسم. بالعكس. بالعكس تاع الزواج ان شاء الله. ان شاء الله. نحي هادي. اسمي دوك نديرها تكوني عاود. حطها لتماك شنو قدام المساج هذا الشيبس، مسحتوها؟ معليش حطها قدام les chips. هيا قطع. لا هذا هاي. ايا واش حسبات لك؟ هذا يرفدوا به. قطع. استنى دوك استنى نرفد ولكن- نقطع ونرفد هاكا. هاي هاكا. شوفي Des petits morceaux، ها. Parce que ما ناكلوش بزاف. نحي هاد العفسة هادي. استنى نحي هذوك الشيكولات. يلا هاكا. باش. Voilà. كتبت لي joyeux anniversaire. Oui. اقسم مليح لتحت c'est croquant. جيبوا الكيسان هاي. Les assiettes. عطينا تاع الباسه تاع Après, alors انايا انتي وايمي parce que انايا نشرب قهوة نروح ندوش نشرب كاوا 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 ونروح نقرا. خلاص تبداي. يقولوا لي شكون هاد المهبوله اللي تهضر هكا، نقول لهم اختي في اليوتيوب. صايب. نديرو هادي فيها هادي نديرو كاكا. من الفاميليا ما كاينش الخرجات. تسمى فاميليا تاع شحال؟ حنا famille nombreuse. وقيلا un couple deux enfants. C'est tout. تسمى 4 personnes شحال تاع ولا حنا؟ هكا 5 ملايين نجيب لها. مليح. تعرف ماشي حاجة ماشي ديال اختي العزيزة مالك وجهي التحية، أقدم تحياتي لكل جمهوري الذي يتابعني ويحبني كثيرا. ما عنده حتى جمهور لأنني محبوبة كثيرا. عندي جمهور كبير غفير جدا، غفير يقولوا جمهور غفير. والله ما على بالو. قدم تحياتي لهذا الجمهور اللي يعاونني ويدعمني نهار كامل معاه يدعمني. I love you. لمن تقولي I love you؟ I love you very very much very. لمن؟ Very well. واحد العبادة حياتي الشخصية، حياتي الشخصية. جابت له بالعقاش. هذا بالعقاش. كاش قمجة ولا لا؟ لا لا تلعبها. هذا كاش. يلا شوفوا. شوفوا. تحرش بيا. شوفوا. شوفوا. شحال شباب. شوفوا شحال الشباب. هاك تحرش بيا. اي تمعني لي باش نولي ندور. شباب شبيك. اي اسكت والله على الشباب. ماشي شباب. ما فيهاش العقاش حنين. ما فيهاش العقاش. سلبوك ويسلم عليك. عجبك؟ خلينا نشوفوا. ماما كي كنتي معاك شافو؟ كانت معايا. ماما قالت خلينا نشوفوه. ما شفناش. افتحيه، انا فتحته المرة اللي فاتت. تفتحهاش دوك. Voilà les filles, c'était tout. J'espère vraiment تكون عجبتكم ma vidéo. خلوا لي des commentaires comme d'habitude. وحبيت نقول حاجة pour les filles اللي ما لقاوش mon Instagram. C'est très facile. Voilà, my-8 lifestyle-8 dz. هذا ما كان. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. تهلاو في روحكم.